اخاف امي علي تسألكم هناك، تعرف الوصل قبري ميبس العيون. مني بنيش عجب ما بيكم تراب، إذا قالت يظل بوجوهكم لا. انا ادري ان نسيتوا لفن التراب، تمرون على قبر وما تسلمون. انا ادري ان نسيتوا لفن التراب، تمرون على قبر وما تسلمون. وانا يوميا بيكم طيف مريت، النوم اعتبره موعد من تنامون. علي ما حد ضمير منكم اندار، بطاري بلسنكم ما تعثرون. انا ادري ان نسيتوا لفن التراب، تمرون على قبر وما تسلمون. وانا يوميا بيكم طيف مريت، النوم اعتبره موعد من تنامون. علي ما حد ضمير منكم اندار، بطاري بلسنكم ما تعثرون. واقول لاهل صور شوفوهم وياي، بلكت شوكهم يهتز يذكرون. وما بي صوت قبري، ما بي صوت قبر وجا صحت وين صحبتكم العشرة اللي بيها تحجون. هم زين ومتت واخوانا عدلين نعم الله، هم زين ومتت واخوانا عدلين نعم الله. وحصلت لجناس تمتون، اخاف ام علي تسأل كم هناك، تعرف الوصل قبر ميبس العيون. من ابنش عجب ما بيكم تراب، اذا قالت يظل بوجوهكم لون. اخاف ام علي تسأل كم هناك، تعرف الوصل قبر ميبس العيون. من ابنش عجب ما بيكم تراب، اذا قالت يظل بوجوهكم لون. اخاف امي علي تسألكم هناك، تعرف الوصل قبري ميبس العيون. مني بنيش عجب ما بيكم تراب، إذا قالت يظل بوجوهكم لا. غروب المقبرة ما يحمله دفان، وقول الربع راحوا ما يحملون. غروب المقبرة ما يحمله دفان، وقول الربع راحوا ما يحملون. بس المشكلة وقت الصبح كان على روح الفاتحة استنكفت تقرون. ملامح قبر كبرا وتشفن شيء، وعلي مكتوب شاب وما يصدقون. ملامح قبر كبرا وتشفن شيب، وعلي مكتوب شاب وما يصدقون. شي طلع حسرته وقبر مسدود، أحسن من ثقلها الموتى يشكون. أبروح فلان من نسمعها أختار، علي يضيق لحدش ما تحلفون. يا فشلة صحبتي، يا فشلة صحبتي بين القبور، وهستوني وعلى حسيت مدفون. يا فشلة صحبتي بين القبور، وهستوني وعلى حسيت مدفون. أخاف أم علي تسأل كم هناك، تعرف الوصل قبر ميبس العيون. من نبني شعجب ما بيكم تراب، اذا قالت يظل بوجوهكم لون، اذا قالت يظل بوجوهكم لون، اذا قالت. للشاعر حسين المحمداوي، الهندسة الصوتية والتوزيع سيد أكرم الجابري وعلي الموالي.